ملاحظة صغيرة بس قبل ما نبلش، هذا الفيديو عملته بهدف الضحك والتسلية فقط، وما بقصد الإهانة أو السخرية من حدا أبدا. وهلأ قبل ما نبلش بالفيديو بتمنى انكم تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، أهم شي لحتى يصلكم إشعار بكل فيديو بنزله من جديد، وما تنسوا تحطوا لي like كمان. ويلا خلونا نبلش. لك ليش مفيقتيني بنص الليل؟ جاي على بالي غني، مو جايني نوم. لك إذا أنت بدك تغني أنا شو خصني تفيقيني؟ لك كيف بدي غني بدون ما تقلي كفو الإحساس؟ ساوي لي قهوة. ليش يا بعدي، شو ناقصك؟ ما تقوم تعمل أنت؟ بدك المتابعين يقولوا عني خروف عم بعمل قهوة وأنت موجودة؟ طيب ماشي، بقوم بعمل قهوة، بس بشرط بتنزل فيديو على القناة، وإذا جابك 200,000 like ب3 أيام بقوم بعمل لك قهوة. وأخيرا خلصنا تصوير الفيديو. يلا لكان أنا قايم أعمل له مونتاج ونزله على قناتي. شو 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 قلت يا بعدي؟ ما اتفقنا هذا الفيديو على قناتي؟ لك لسه الفيديو الماضي كان على قناتك. ايه شو يعني، شو مستكتر علي المشاهدات؟ لا مو مستكتر ولا شي، بس هالفيديو بده ينزل على قناتي. لا يا بعدي بده ينزل على قناتي. لك علي الطلاق وبالثلاثة انه بده ينزل على قناتي. لك ايه روح بالناقص منك ومن منظرك، قلت لك هالفيديو على قناتي يعني على قناتي. حبيبي عيونه. بتعرف شو ناوية اسمي أول ولد إلنا؟ شو؟ وسيم. حلو هالاسم مو هيك؟ لا أنا بدي اسميه فوزي على اسم جدي. شو هالاسم؟ معقول بكرة يصير اسمي أم فوزي؟ لا ما بدي، وسيم أحلى. لك ابني وأنا حر فيه، بدي اسميه فوزي. شو أنت أخت مرائي؟ شو؟ ليكو لاجواني، القرار هون بالبيت قراري. شو نسيت ولا ذكرك إنه متابعيني أكثر من متابعينك، وصلت للمليونين قبلك؟ لا ما نسيت، بس شكلك أنت نسيتي كيف كنتي تترجيني لحط لك رابط قناتك عندي لحتى وصلتي لهالعدد. أنا اللي كنت أترجاك ولا أنت؟ ولسه عم تكذب كمان؟ هلأ بتطلقني، سمعت؟ ايه مثل ما بدك، انت طالق طالق طالق. هيك يا جواني بتروح كل هاللايكات والمشاهدات اللي بيناتنا وبتطلقني بهالسهولة؟ لك ايه ما بيكون اسمي بيسان إذا بقعد لك لحظة واحدة بهالبيت، أنا رايحة لعند أهلي. لك بيسان شو صاير معك انت وجواني؟ لك تخيلي يا أمي طلقني بس لأنه بيغار مني، لأنه عدد مشتركيني أكثر من مشتركينه. لك بتتذكري قبل ما نتجوز قديش كان منيح معي، وكان يتبرع لي بفيديوهاته لحطهم على قناتي؟ كله طلع كذب لك أمي، كله طلع كذب. خلص يا بنتي لا تحرقي حالك كرماله، بكره رح جوزك واحد عنده أكثر من مشتركينه ب10 مرات وبكره بتشوفي. لك شو بك شريك، ليش هيك قاعد شارد؟ والله طلقت بيسان. شو؟ طلقتها؟ ايه والله يا شريك. لك يا باطل، كل هالشي صار معك ولساتك قاعد هون؟ قوم قوم قدامي بسرعة شوف لنبلش نعمل لنا شي فيديو كليب. لك العمى شلون راحت عن بالي، يلا يلا قايم فورا.